فاش بان ليا داك العجب مورايا، حاولت ما نتحركش بزاف، اتجهت مباشرة للمركبة الفضائية ديالي، انطلقت بسرعة، ما عرفت قست شي حاجة. مع الزربة والخلعة تخربقات بيا المركبة الفضائية، فقدت السيطرة وفقدت الوعي في نفس الوقت. ارتطمت بشي حاجة شعلات العافية وطفات دغيا، حيت كان الحال بارد بزاف تما. من بعد ما شرات جغيمة ديال الماء. رجعت لقمرة القيادة باش نعرف شنو واقع. قريت المعلومات اللي على نظام الملاحة، بان ليا كوكب اورانوس. لا ما يمكنش، خيب بلاصة تقدر تطيح فيها أبعد عن الأرض بحوالي 2.6 مليار كيلومتر.